عسلامة عسلامة البنات، شنو حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة يا ربي. ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي الكل. الطقس اليوم نهير باهي، الطقس اليوم صباح مغيم في الصباح، اما حتى الشمس ماهيش قوية برشا، نسمة خريف اليوم. ان شاء الله ربي يسترنا، وربي ان شاء الله يجيب الخريف على خير، ان شاء الله توصل غلة سالمة يا رب. احنا البلاد الكل تستنى في الخريف، برشا ناس معولين عليها هذيك الغلة اللي نستنوا فيها كل عام. البنات اليوم طلت عليكم ماهيش روتين كبير وحاجة كبيرة. اليوم حبيت نعمل معكم، نصور معكم كيك. عملت كيك حضرناه في الدار. اليوم عندي خارجة على خاطر فطوري البر. اليوم ماشيين لدارنا، هي أختي ولدت توا عندها تقريبا جي 10 أيام، جايبة بنية إن شاء الله مبروك على مالها وأمها وباباها، وإن شاء الله تكبر في عزهم، وإن شاء الله ربي يرزق اللي ما عندهش واللي عنده ربي يخلي له. مشيت لها أنا قبل وهنيتها ورجعت مرة أخرى والكل، أما تو هي مشت لدارنا بحذا أمي وباش تعدي أيامات غادي. اليوم حتى احنا عاملين فطورنا غادي، كله كلموني قالوا لي باش تجي غادي. هيا قلت خليني نعمل كعبة كيك ونهزها في يدي هكا متاع قعدة، يعني كي نبدو قاعدين ناكلو، ولو أنهم راهم محضرين كل شيء، أما باهية يعني حويجة أخرى زيادة الخير ما فيهاش ندم كما نقول. أنا خذيت حار عظام وعملت معاهم 5 مغارف سكر، sachet فانيليا، ونركضهم مليح بالركاب، وبعدها نزيد عليهم كعبة ياغورت، والكعبة هذيك هي نفسها نقيس بها زيت باش نصبها عليه هكا، ونعمل الفرينة والخميرة. باهية اللمة مع اخواته الواحد ومع امه ومرت خويا وجو معناتها. هكا مرة مرة الواحد نتلاقوا. أنا ما عنديش برشا وقت على خاطر ما عادش كيما قبل كنت ديما نمشي لدارنا وديما نقعد معاهم وكل شيء، أما تو بعدت شوي بحكم عندي ظروف تشدني في الدار ما عادش نجم نخرج ديما. هذاك علاش اليوم والله فرحانة برشا بالخرجة، عندي برشا عليها الخرجة هذه. راجلي يخدم وبنتي اليوم ما تخدمش، alors جت قد قد يعني الحكاية مع بعضها. هكا شجعنا في ساعة، كملنا القضية ولمينا الدار وقلنا هيا مالا خلينا نمشوا نعدوا قيد باهي هذيك فرهدوا رواحنا، يبدل الجو الواحد. هاو هنا تو عملت كعبة الياغورت، والله عجبني النهار على الاخر اليوم، في هكا دغديشة السحاب شوي معناها والله استحشنا الشتاء والقعدة الدنيا باردة والدنيا مغيمة، بصراحة استحشناها برشا. حب هكا الركشة متاعت الشتاء والقعدة وسخن الدار وعمل البخور وطيب حاجة سخونة وحاجة رزينة، ماكلة رزينة. تو عديناها الصيف الكل في الخفيف الخفيف هكا، ان شاء الله ربي يوصلنا على خير يا رب. شنو البنات راكم محضرين رواحكم تو العودة المدرسية على خير ان شاء الله يا ربي، نجح الصغيرات الكل يا ربي. شاريين كرتابلوات ومناديل وأدوات والكل، يا ربي يعاونكم عليهم يا ربي، ربي ينجحهم الكل. فرحة فرحة كبيرة هذه، أكبر عيد بالنسبة للصغار والكبار. إن شاء الله على قد التعب على قد الفرحة يا رب. وزاد جاي. ظاهر لي أول نهار القراية هو نهار المولد النبوي الشريف زاد. كيف كيف احتفال ولا احتفالين العام هذا، احتفال كبير، المولد، مولد الرسول صلى الله عليه وسلم، نحتفلوا به. يا ربي تحيينا لأمثاله يا ربي، سالمين إن شاء الله، ودخول صغارنا للقراية. عاد هي أختي ولدت césarienne، بنات معناتها عملية قيصرية، وإحنا غافلين، ماهوش الموعد متاع العملية متاعها، جت على غفلة. حضر كان راجلها وحماتها برك، ما حبتش تقلقنا في الليل مؤخرا، حكاية الساعتين متاع الليل، ما حبت تقلق حتى واحد. هكاهو مشت للسبيطار direct لبيت العملية، ولدت، والصباح قالوا لنا جايبة بنية ولاباس وأمورها واضحة، ولا مشينا لها عاد غادي وطلينا عليها وشفناها ولقيناها لاباس والحمد لله يا ربي. إن شاء الله تونسوا خيانها وربي يعطيهم الوقت الطيب إن شاء الله. يا كهو عاد أنا اليوم غادي بحذاهم، نمشوا نعملوا عليهم طلة ودعس. هيا البنات عاد، هيا عاونونا شوي وكبروا لي القناة، تكبر بيكم راهي القناة هذه، باش نعمل معاكم روتينات أخرى وروتينات أكبر وروتينات أقوى. عملوا لي like، عملوا abonner، راهي تكبر كان بيكم انتم وليكم انتم. عايشكم البنات، ان شاء الله ربي يفرحكم الكل. فرحوني هكا ب like، فرحوني ب commentaire حلو، اعطوني رايكم فيه، اعطوني شنو اللي تحبوا شنو اللي ما تحبوش. تحبوا تسألوا على حاجة انا معاكم، وحتى انا زاده كيف نلقى شكون عامل لي commentaire، حتى انا نجم نستشيركم، نجم نقدم، نجم ثم حاجات برشا تجي كان بيكم انتم راه. الله يخليكم البنات. هذه تو باش نعمل لها زاده، باش نعمل فيها كاكاو زاده. أنا حضرت فطور راجلي وحضرته له، قلت لعله هو يخدم بطبيعته باش يفطر البرا، أما أنا ديما عندي احتياط وما نحبش في الليل نروح، كنت البرا ما نحبش ندخل الكوزينة ونطيب، نحب كيف خرجت، نحب بعد ما نروح من بلاصة نحب روحي نقعد هكا مرتاحة، نلقى العشاء حاضر. طيبت الفطور حاليا هو تو الفطور يطيب وانا نحضر في الكيك، محسوبة حضروا مع بعضهم. أنا باش نحى شوي باش نعملو به الكاكاو. البنات هذه بنتي، راهي بنتي اليوم كما قلت لكم ما تخدمش، قاعدة في الدار، هي حبت قالت لي خليني نعمل انا كيك على كيفي، و خليت لها البلاصة، هي انا قلت لها اعملي وريقلي امورك، هاني نحضر في الفطور منه وعيني من قداها وهي تحضر. وانا ساعات هكا نتدخل عاد ونقول لها كل حاجة تعملها، تقول لي خليني برك، خليني نعمل انا، راني عارفه كل شيء، هاني وخليتها على راحتها. هي المسافة ما بين دارنا وداري ماهيش بعيدة برشا، معناتها نمشوا على رجلينا عادي، يعني قريبة، مانيش بعيدة على دارنا. اليوم فرحانة باش نتلاقى أنا وأخوتي وأخواتي مرت خويا زادة. مرت خويا ما تحلى القعدة إلا بها، إن شاء الله ربي يخليها، والله بنت حلال والحمد لله ربي جابها لنا أخت معنا، الحمد لله يا ربي. هني توها باش تصب الخليط هذاك في البلاتو. حبيناها تكون كيكة عادية، معناتها هكا حاجة عادية متاع كاستي متاع قهوة هكا هو، يعني ماهيش شكل حاجة اللي تكون معقدة compliquée هذيك بالشوكولاتة ومش عارفة شنو بالحاجة، لا حاجة عادية خفيفة ياكلوا منها الصغار والكبار. كما قلت لكم البنات بربي اعملوا like، اعملوا لي commentaire، واشتركوا في القناة، وان شاء الله ربي يخليكم. ان شاء الله خليها تكبر القناة، خليها تقدم. أنا راني القناة هذه عملتها خصيصا باش نتعرف على برشا عباد، باش نعمل أصحاب، باش نعمل ناس نحكي معاهم، باش نعمل هذه هي يعني الغاية منها. خاطر كما قلت لكم أنا ما عنديش خروج، ما عنديش اختلاط برشا، عندي عباد تختلط أنا وياهم، أما مش الناس الكل، مش برشا، نختار راني كعبة كعبة. يعني هذاك علاش نحب نعرف ناس أخرين، نحب نتعلم ونحب نسمع، نحب هكا يعني. عاشو كيفاش تو عملت الكاكاو من فوق وقاعدة تعمل فيه بالمغرفة. والله جت حلوة وبنينة على الآخر زاد. هاي هني توا حضرت توا هذه الكيكة، وحني حضرنا رواحنا وماشيين توا باش نخرج، وهزيتها كما هي هكاك. هذاك هو، ما بقى لي لما نقول لكم تبقى على خير البنات.